يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأستغفر حياة عثمان وأقدرهم علي رضي الله تعالى عنهم وكاتبة السيدة السيدة أهل الجنة رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمد الله وحمد رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله يا صحابي لا تتخذوا قربا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فبحبي أبغضهم وخير أمتي قرن سلطة الذين يلونهم سلطة الذين يلونهم وسلطان الله يلقي من أنا سلطان الله لا يرحمه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر وعلى